السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو عايزين تعرفوا كل حاجة عن الكحة لازم تشوفوا الفيديو ده للنهاية. الكحة هي أحد أهم الأعراض المرضية شيوعا وأكثرها انتشارا في كل الفئات العمرية تقريبا. في الفيديو ده هنعرف أسباب الكحة وأنواعها وطرق علاجها وليه بتزيد قبل النوم وإمتى بتكون جرس إنذار لمشكلة صحية تانية وراها أخطر منها. خلونا في البداية زي ما تعودنا نعرف ببساطة يعني إيه كحة. الكحة هي إطلاق عنيف لهواء الزفير إطلاق عنيف لهواء الزفير مصحوبا بصوت مميز مع انقباض مفاجئ ومتكرر في عضلات القفص الصدري. أصل الحكاية إن الكحة هي عبارة عن ريفلكس، ردة فعل انعكاسية بيستخدمها الجسم للدفاع عن نفسه، بتعمل على طرد المهيجات وإبقاء الرئتين ومسار التنفس نظيفا وخاليا من الأتربة والمخاط والأجسام الغريبة. أسباب الكحة: عدوى الجهاز التنفسي المختلفة زي الإنفلونزا والزكام ونزلات البرد والتهابات الأنف والجيوب الأنفية واللوستين والتهابات القصبة الهوائية والرئتين سواء كانت بسبب بكتيريا أو فيروسات. الربو والحساسية وخصوصا الحساسية الموسمية وحساسية الجيوب الأنفية المزمنة. نزول المخاط والإفرازات الأنفية من خلف الأنف إلى الحلق. التدخين. الحموضة الزايدة والارتجاع في المريء. وجفاف الحلق بيكون أحد أسباب زيادة الكحة قبل النوم. وأخيرا السعال الجاف والمستمر والمصحوب بارتفاع في درجة الحرارة ممكن يكون أحد أعراض كورونا. دي كلها أسباب الكحة. والعمل: حل الكحة إننا نشرب مية وسوائل دافية كتير بقى، نحط كوباية مية على الكومودينو جنب السرير، والأفضل الغرغرة بماء دافئ وملح قبل النوم. تناول العسل الطبيعي وشاي الأعشاب زي شاي الزنجبيل وشاي الزعتر والقرنفل، لكن الحاجات دي طبعا ما تنفعش للرضع. تجنب المشروبات الغنية بالكحول والكافيين والإقلاع ولو مؤقتا عن التدخين. الحرص على التواجد في أماكن جيدة التهوية. ترطيب الغرفة وتجنب النوم تحت المروحة أو الدفاية أو التكييف. معالجة الأسباب المؤدية للكحة. تجنب مهيجات الحساسية ومنها وبر الحيوانات الأليفة الموجودة في المنزل أو حيوانات المزرعة. وضع وسادة تحت الرأس واستخدام مفروشات وأغطية نظيفة وخالية من الأتربة. والحل الأخير إننا نشتري الدواء للكحة من الصيدلية، لكن لازم نستشير الصيدلي قبل تناول أي دواء للكحة، وده لأن تناول الأدوية المهدئة للسعال أو اللي بنسميه الكحة الناشفة أو الجافة في غير موضعها ممكن يتسبب في تراكم المخاط والبلغم في الرئتين والشعب الهوائية ويعرضنا لعدوى بكتيرية. وفي فيديو خاص عن الأسئلة اللي لازم تسألها للصيدلي وانت بتشتري منه الدواء، هسيب لكم الرابط بتاعه أسفل الفيديو ده في الوصف تحت. في علامات إنذار للخطر، يعني لو حصلت نتوجه للطبيب فورا. إذا زادت الكحة عن 21 يوم والكحة الناشفة المصحوبة بضيق في التنفس أو نفس قصير أو ألم في الحلق وإرهاق أو فقدان لحاسة الشم، طبعا عارفين ده هتكون إيه. والكحة المصحوبة بإفرازات دموية. وإذا كانت الكحة مصحوبة ببلغم لونه أخضر أو أصفر غليظ القوام. والكحة الشديدة المصحوبة بألم في الصدر واللي ممكن توصل في بعض المرضى أحيانا لفقدان وعي خفيف أو كامل. الكحة عند الرضع أقل من سنة. والكحة الشديدة عند الحوامل. وإذا كان الشخص المصاب بالكحة بيعاني من هزال وفقدان في الوزن. والكحة المصحوبة بارتفاع في درجة الحرارة لمدة 3 أيام أو أكثر. والكحة المصحوبة بحمى في الأطفال خصوصا لو كان معاها رعشة. وإذا تسببت الكحة في تغير في الصوت وتورم في محيط الرقبة، كل دي علامات إنذار أو خطر لو حصلت لازم نتوجه للطبيب فورا. وبكده نكون اتعرفنا على دليل مختصر للكحة وغطينا معظم النقط المهمة في الموضوع، وهيكون لنا فيديو تاني إن شاء الله نشرح فيه أنواع الكحة والدواء المناسب لكل نوع ونراجع بعض أنواع الأدوية. اعملوا لايك للفيديو ده، واللي ما اشتركش في القناة يشترك حالا علشان يوصلكم مننا كل جديد. دمتم في أمان الله. سلام.